ومن الكشف المبدئي للطب الشرعي قال إن الكدمة اللي موجودة في منطقة الجبين ممكن يكون ليها أكتر من سبب، فممكن فعلا تكون نتيجة ارتطام دماغ الحاجة أثناء سقوطها على الأرض، أو ممكن يكون حد اعتدى عليها وخبطها الخبطة دي عشان تفقد وعيها. لكن اللي بيأكد فعلا وجود شبهة جنائية هو علامات الخنق اللي كانت واضحة وباينة في منطقة الرقبة، وبكده تتحول القضية من وفاة طبيعية لشبهة جنائية. تبدأ الشرطة في التحقيق مع كل اللي ليه علاقة بالحاجة أو تردد عليها مؤخرا، وبمعاينة مسرح الجريمة اللي كان مليان بصمات، لأنه للأسف كان عدى 5 أيام. تتفاجئ الشرطة إن الهارد الخاص بكاميرات المراقبة مش موجود. حتى أولادها مش قادرين يحصروا المسروقات، لأن الذهب بتاع والدتهم كانت أحيانا ممكن تبيعه أو تبدله عشان تفك بيه زنقة حد محتاج، والحل كان في كاميرات المراقبة اللي موجودة في بيت قريب من بيت الحاجة زكية. وفعلا كاميرات المراقبة بترصد شخص بيدخل البيت بس مش بيخرج منه تاني، وللأسف ملامحه مش واضحة، ومن الواضح ان السبب الرئيسي هو السرقة. وهنا الشك كله بينحصر في المجرمين المسجلين قضايا سرقة. وبتكثيف التحريات قدروا رجال البحث الجنائي يحصروا اشتباههم في مجموعة أشخاص، لكن المواصفات والملامح اللي كانت ظاهرة في الكاميرا واللي للأسف ما كانتش واضحة بنسبة 100% كانت أقرب لشخص واحد بس، وهو شادي اللي عمره 30 سنة. بالرغم من انه مش مسجل قضايا سرقة، لكن كان من بعض المشتبه فيهم. والصدمة ان شادي هو نفس النجار اللي كانت بتساعده الحاجة زكية. تبدأ التحقيقات، وكان من الطبيعي ان شادي في الاول ينكر كل حاجة، وبعد مواجهته بالادلة وتسجيلات كاميرات المراقبة بينهار وبيعترف.